عسلامة ومرحبا بكم في فيديو جديد. ان شاء الله تكونوا بألف خير ونعمة وانتم تتفرجوا في الفيديو. فيديو اليوم متنوش يعمل 66 كيف، خرجة وتفرهيدة مع وليداتي، سهرية وعشاء وفرحة في دار صاحبتي، وزدتكم وصفة كسكسي تونسي يعمل 66 كيف. تبعوا الفيديو وما تندموش. اما قبل كل شيء نصليوا على سيدنا، اللهم صل وسلم وبارك وزد على سيدنا محمد. بديت لكم بالسهرية في دار صاحبتي، هي سهرية الباك. اما بما انه كنا روحنا كل واحد لبلاده، الكل يعني اختارت باش نتلموا الكل، فما وقتها عملت لنا السهرية والعشاء. عملت لنا مقرونة هكا بالحوت والكروفات مزينة فوق منها، احنا نسين نطيبوا في الكوجينة، والبنيات تزين في الطاولة، وسلطة composée، سليطة مشوية، saumon، بطاطا وقارص وهكا ما نحكي لكمش فلفل مقلي على كل مقرونة، حاجة تعمل 66 كيف. واحلى من الكل هيك الكل اللمة بتاعنا وفرحتنا كي نتقابلوا هكا، وخيان جزيرية ومغاربة وتوانسة، هيك هي اللمة والتفرهيدة. شوفوا معنا الجو. وما يحلى عاد الفرح الا بالحلو التونسي هكا، وتشكيله متاع حلو تونسي. وانا ما يعجبني في الحلو التونسي الكل، اكثر حاجة تعجبني هي كعك الورقة. وعملت لنا قهوة عربي وعصيده بوفريوه وتاي اخضر، والحاصل ما نحكي لكمش، وتعدى جو يهبل. تو خرجكم معايا البلاصة اسمها Valley Village، فيها يعني الماركات الكل، وحبيت هكا تدوروا معايا وتعملوا تفرهيده. وعملنا goûter انا ووليداتي هكا وصاحبتي، جات صاحبتي ليلى من طولون، وخرجنا وتفرهدنا وعملنا جو. Donc là, il y a comme une forme de pizza. Ensuite, entre, il y a la chantilly, un pot de Nutella avec du sucre en poudre et pareil, un demi-goût coupé. صح وفرحة لولدي. Ah, les deux pareils, Leïla et moi. Pas de jaloux. وعاد مشيت نختار في les parfums ونشوف ونشوفكم معايا زاده، تشوفوا معايا وتختاروا. في الاخر ما شريت شيء، يعني عملت دوره وما عجبني حتى شيء. هيك هو هذوما la nouvelle collection تاع السيكان اللي خرجوا. قاعدة نشوف وزاده مازلت ما شريت حتى شيء، حتى لين نستقر على رايي ونشري. هيك هو هذا هي يعني دورتي وتفرهيتي، و week-end يعني صار حافل بالقدا. وطيبت لهم كسكسي مدلل من يديكم المليح يعمل 66 كيف. اخسر هنايك بلايصه تعجبني فيها الحاجات هكا، les parfums و les produits surtout. هذاك ندخل يعطيوني كاس tisane نشيخ هكا نبدا عامله عليه كيف، ومروان يبدا شيخ وعامل كيف على حاجة تو تراوها اتوا تشوفوها واحدة واحدة. يبدا عامل كيف يغسل في يديه ب les produits ويعاود، يبدا يغسل ويعاود. اخسروها وديديتو مساكنات ياكل مقلوبهم بالخسلين. اخسرها يغسل ويعاود ويشم زاده، مش هكاكو برا. ان شاء الله يا رب يعجبكم الفيديو والخرجه هكا تفرهدتوا فيها معايا وشختوا وعملتوا جو. شوفوا مروان يشم ديه ويبدل في les produits ويشم. انا واحدة من الناس الحق تعجبني البلاصة هذه ويعجبوني les produits نتاعها. توا باش نتنقلوا من les parfums والخرجه والتفرهيده للكوجينه وللكسكسي التونسي. خذيت عملت كسكسي باللحم العلوش، خذيت هكا طريف اللحم علوش من الفخذ. وقصيت. وفما شكون في عائلتي ياكل لحم العلوش وفما لا. خذيت كيلو لحم علوش وحبيت هكا نقصهم اللحمات كبار، وخذيت شوية زيت عادي، يعني مش برشا، خاطرش زيت اللحم العلوش يسيب الزيت متاعو. قبل ما نحط اللحم العلوش حطيت هيك الجرينات الفلفل اللي فوحتهم تابل وملح، وقليتهم في الزيت على البارد، خاطرش كي نحقليهم في الزيت السخون يتحرق الزيت، اما كي تقليهم واحدة واحدة يعني يتقليهم من غير ما يتحرق الزيت. تو في المرحلة هذه باش نقص بصله جويده ونحط هيك الحيمات يتقلاو مع هيك البصيله واحدة واحده. الكسكسي يلزمك تبدا عامله عليه كيف، ما كانش ما يجيش بنين. كما قاعدين نشوفوا نحط واحدة واحدة ونقلب هكاكا ونقلي بشوية بشوية. هذا كسكسي نهار لحد روعه. خذيتك طريف الخضرة، طريف سفنيره، شوية قرع، شوية بصل، كعبتين زاده لفت، شوية حمص. هذوما اللي عندي لو كان نلقى عندي الخرشف راني حطيت، اما ما عندي كان هذم خضرة. هكا هو حطيت قشرت خضرتي ورتبتها وزينتها، خليت الحيمات يتقلاو، وخذيت صحايفه حطيت فيها زويز مغيرفات طماطم ونص وشوية هريسه. ما عملتوش حار خاطر شي ولادي ما ياكلوش الحار، انت تنجم تزيد الفلفل ولا هريسه على كيفك. ودردرتهم في شوية ماء باش ما يتحرقوش في التقليه. وين الحق يعني وليت ما عادش نحبك التقليه برشا، تظهر لي يعني تبدل ومش صحية بصراحة. توا زدت هيك طريف الطماطم والهريسه على الزيت اللي قاعدة اللحم يتقلى فيه، ونخلط واحدة واحدة. بعد ما كملت هكاك خلطتك الحيمات فيك الطماطم والهريسه، تو باش نفوح شوية كركم، شوية فلفل زينة، وشوية تابل. normalement ما نحطلوش التابل، ما انا حبيت هكاك هكا هاو. وخلطت بشوية بشوية، وباش نمرق عادة بشوية ماء ونخليه يطيب واحدة واحدة. زدتو زوز فصوص ثوم مفرومين، وهيك زوز بصلاتك اللي انا قشرتهم وغطيت عليهم وخليتهم يطيبوا. تو في المرحلة هذه اللي باش يزيد بنه على بنه هيك الكراث ال poireau ولا البراسيا، قصيتها جويده، وتو باش نخلطها على هيك الصلصه. وقشرت خضرتي شوية كما وريتكم، طريف سفناريا، شوية قراعه، شوية بطاطا، لفت اللي كتب من ربي. حطيت تويك الكسكسي زدتهم شوية عود قرنفل، وبديت نخلط ونكسكس بشوية بشوية حتى للي هيك الكعبة حسيت هكا شربت شوية ماء، وهكا حسيتها طرات شوية هيك هاو. تو في المرحلة هذه زدت شوية سفناريا، كعبتين البطاطا، وباش نحط الكسكسي متاعي يتفور. وما نحكي لكمش عادة على الريحة والفيحة، فاوح يعمل 66 كيف. ما عنديش الكسكس يعني الحمص كل منفخ، عندي دبوزة، حطيت حمص دبوزة. ما كان انت عندك الحمص يعني المنفخ حطه من الاول، انا حطيته في الاخر خاطر عندي الحمص طايب. تو بعد ما تسقى هيك الكسكسي بالقدا وشرب سقاه، زينت هيك الحيمات طريف السفناريا، وما نحكي لكمش على المنظر. ان شاء الله يا رب الفيديو عجبكم، وان شاء الله نال رضاكم. وكان عجبكم الفيديو ما تنسونيش في ال like والاشتراك في القناة وتفعيل الجرس. نحبكم برشا، في امان الله، بسلامة.